بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم معانا في قناتنا قناة كروشيه كورنر. بالنسبة للناس اللي أول مرة تشوفني أو تشوف القناة، أنا اسمي ريم حبيب. أتمنى طبعا إن فيديو النهاردة يعجبكم. أتمنى إن شاء الله إن انتوا تشرفوني بتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد من القناة. أتمنى طبعا إني أشوف تعليقاتكم وأشوف آرائكم في القناة وفي الشرح، وتقولوا لي رأيكم في الغرز الجديدة اللي بنتعلمها النهاردة. وإن شاء الله وبإذن الله هنتعلم مع بعض غرزة بسيطة وسهلة تنفع نعمل منها سكارف أو نعمل منها شال مستطيل. هتبقى حلوة جدا وتحفة جدا، بسيطة وسهلة التنفيذ. هنبتدي مع بعض ونقول بسم الله. الغرزة هنا ما بتعتمدش على عدد معين من السلاسل، على حسب انت عايزة العرض بتاعك او عرض المشروع بتاعك هيبقى قد ايه. بس طبعا لو احنا قلنا قبل كده لو هنعمل مشروع عرض طويل سلاسل كتيرة، يفضل ان انت تستخدمي ابرة اكبر درجة او درجة ونص في شغل السلاسل، وبعدين نبتدي نشتغل بالابرة الاساسية مقاس اصغر. ده بيدينا اريحية في الشغل وبيدينا اريحية في طرف الخيط ما بيبقاش معانا مشدود قوي او يقوس مننا فيبقى شكله مش ظريف. هنبتدي طبعا ونقول بسم الله باننا نعمل مع بعض عقدة البداية باي طريقة انتي حباها بالشكل ده كده، وهبتدي اسحب معايا طرف الخيط. تمام. هبتدي اعمل ايه؟ هبتدي اعمل عدد السلاسل بتاعتي اللي انا حباها لعرض المشروع، ايا كان العدد اللي احنا عايزين نشتغل بيه. تمام بالشكل ده. ابتدي اعمل سلاسل مش محددة بعدد. تمام. انا عملت العدد دوت من السلاسل. ابتدي اطلع الدور التاني. هعمل ايه؟ هسيب اول سلسله عندي في الشغل خالص اللي هي بعد الابره على طول، وهبتدي ادخل في السلسله اللي بعدها بالشكل ده بشويش. اول دور بس بيبقى شويه صعب، بعد كده بيبقى الدنيا سهله وهخرج منه بالشكل ده. فانا بقى عندي دلوقتي ايه؟ عندي دلوقتي حلقتين اتنين على الابره. هبتدي اعمل ايه؟ انا اشتغلت في السلسله الاولانيه، هبتدي ادخل في السلسله التانية. تمام. واسحب طرف الخيط كمان مرة. يبقى انا كده عندي 3 سلسلة، هخرج منهم مرة واحدة بسحبة واحدة بالشكل ده واخرج منهم كده. تمام. هبتدي اعمل الغرزة التانية باني ادخل في نفس المكان او في نفس السلسلة التانية اللي احنا خلصنا فيها الغرزة. يعني احنا اشتغلنا الغرزة دي، هدخل في نفس السلسلة وابتدي اسحب الخيط منها واخرج بالشكل ده. تمام. وانتقل على السلسلة اللي بعدها على طول وادخل واسحب معايا الخيط بالشكل ده. يبقى عندي 3 حلقات هخرج منهم مرة واحدة بالشكل ده، وهكذا. يبقى انا بشتغل في نفس السلسلة اللي انا اشتغلت فيها، بدخل واسحب الخيط واخرج. عندي حلقتين، ادخل في السلسلة اللي بعدها وابتدي اسحب الخيط معايا بالشكل ده كده، وابتدي اخرج من 3 حلقات مرة واحدة. هكرر بالشكل ده كل الحلقات. يبقى انا بدخل في نفس السلسلة. تمام. وفي السلسلة اللي بعدها يبقى انا غرزتي بشتغلها في سلسلتين اتنين. اول سلسلة اللي انا شغالة فيها كده، وبعدين بدخل في السلسلة اللي بعدها بالشكل ده كده واسحب الخيط معايا. هي دي الغرزة بتاعتي. انا هشتغل غرزة واحدة بس، يعني هي دي الغرزة اللي معايا اللي هشتغل بيها. يبقى في نفس السلسلة اللي انا اشتغلت فيها دي. تمام. هدخل بالشكل ده كده واسحب الخيط. تمام. هنتقل على السلسلة اللي بعدها على طول وادخل واسحب معايا الخيط بالشكل ده. يبقى معايا 3 حلقات هسحبهم بالشكل ده. كمان مرة بدخل في نفس المكان وادخل في السلسلة اللي بعدها واخرج من 3 حلقات.
يبقى في نفس السلسلة، في السلسلة اللي بعدها بدخل واسحب الخيط واخرج بالشكل ده. هكرر طبعا معايا كل الدور بالشكل ده لحد ما اوصل لاخر السطر. بالشكل كده معايا بالراحة خالص عشان نتعلم مع بعض. تمام، يبقى في نفس المكان واخرج في نفس السلسلة اللي بعدها كمان مرة في نفس السلسلة، ادخل واسحب الخيط في السلسلة اللي بعدها، ادخل واسحب الخيط. عندي 3 حلقات بخرج منهم مرة واحدة، واكرر معايا نفس السلسلة اللي بعدها واخرج من 3 حلقات مع بعض بالشكل ده. هو ده التكرار بتاعي بتاع الغرزة. غرزة واحدة بتدي نتيجة حلوة جدا وشكلها شيك. لما هتعملوها هتعجبكم ان شاء الله، اتمنى يعني. هكرر معاكم لحد ما اوصل لاخر السلاسل، كل السلاسل بتاعتي بالشكل ده. السطر الاول بالشكل ده، يبقى في نفس المكان السلسلة اللي بعدها واخرج بالشكل ده في نفس السلسلة اللي بعدها. تمام، كمان مرة في نفس المكان السلسلة اللي بعدها. دي اخر سلسلة عندي بشتغلها بالشكل ده كده. تمام، عشان اقفل الدور عندي بعمل في نفس المكان في نفس السلسلة غرزة حشو بالشكل ده. يبقى ده كده عندي السطر الاول بتاعي، الغرزة عندي بالشكل ده. تمام، هنطلع بقى نعمل الدور التاني. يبقى احنا نعمل ايه؟ هبتدي اقلب الشغل واعمل سلسلة. تمام، انا عندي اول غرزة دي. تمام، انا مش هشتغل هنا، انا هشتغل في الغرزة اللي بعدها بالشكل ده كده، وهبتدي في الغرزة اللي بعدها بالشكل ده وابتدي اخرج. هي نفس الغرزة بنفس التكرار بتاعي. تمام، ما فيهاش اي اختلاف. يبقى انا هي غرزة واحدة بكررها كل الادوار. يبقى بالشكل ده كده الغرزة اللي بعدها في نفس المكان الغرزة اللي بعدها، وابتدي اسحب الخيط بالشكل ده. يبقى بالشكل ده كده في نفس السلسلة، في نفس قصدي الغرزة اللي بعدها، ويبتدي اسحب الخيط. هكمل معاكم بالشكل ده لحد ما اوصل لاخر السطر بتاعي. غرزة بسيطة جدا ما فيهاش اي تكات، بس نتيجتها ان شاء الله جميلة. يبقى بالشكل ده معايا كمل طبعا لحد ما اوصل لاخر السطر. كمل معاكم بشويش عشان الناس اللي بتجرب لأول مرة. وصلنا كده قبل الأخيرة. تمام، آخر واحدة أو آخر غرزة معايا بالشكل ده. هنا في الغرزة دي بالشكل ده كده
واخر غرزة هنعملها هنعمل غرزة حشو. يبقى احنا بنبتدي الدور بسلسلة بنبتدي الدور بسلسلة وبننهي الدور بغرزة حشو. يبقى هقلب الشغل وهبتدي اعمل زي ما عملنا سلسلة. هفوت اول غرزة دي بالنسبة لي مش هشتغل فيها، الغرزة اللي بعدها هبتدي اكرر طبعا الغرزة بتاعتي في اول مكان، في اول فراغ اعمل ادخل بالسلسلة ادخل بالابرة واسحب الخيط في الغرزة اللي بعدها بالشكل ده كده. تمام، هي دي الغرزة بتاعتي، تكرارها سهل جدا مفيهاش اي مشكلة. وزي ما قلت لحضراتكم احنا بنبتدي اول الدور بنبتدي بسلسلة، اخر الدور بننهي بغرزة حشو. هاخد بريك وارجع لكم عشان نشوف شكل الشغل هيبقى ازاي. ورجعت لكم بعد ما اشتغلت جزء من السكارف بالشكل ده. ابتدت عندي الغرزة تبان شكلها، طبعا شكلها شيك جدا وجميلة جدا. اتمنى طبعا ان هي تعجبكم، واتمنى ان انتوا ان شاء الله وباذن الله تجربوها. دلوقتي هرجع تاني اوريكم ازاي احنا كنا بنعمل الشراشيب علشان الناس اللي ما شافوش قبل كده، او نعملها بكذا طريقة تريحنا بيها. طبعا زي ما قلت لكم ان قبل كده ان الشراشيب بتبقى عايزة كم كتير من الخيط، اني اقص كم كتير من الخيط بطول معين. فبالنسبة لي اني امسك المزورة وافضل اقيس مسألة بتاخد وقت كتير ومش بتطلع مظبوطة في الاخر. فانا بحب ان انا اجيب اي كرتون عندي، اي ورقة كرتون بمقاس الشراشيب اللي انا عايزة اعملها بالشكل ده. فانا دي عندي كانت علبة كرتون، فقصيت المربع بتاعها، وهبتدي اجيب طرف الخيط معايا وابتدي اعمل معايا الشراشيب بتاعتي. بتبقى اسهل معايا بالشكل ده، فاني ببتدي امسك الخيط معايا من ناحية بالشكل ده، وابتدي اسحب الخيط معايا بالمظبوط كده، وابتدي مع بعض الف عدد الشراشيب اللي انا عايزاه، او عدد الخيوط اللي انا عايزاها ايا كان بقى. الموضوع اسهل بكتير بالنسبه لي. ببتدي الفها كده، بتبقى محدده الطول بتاعها تمام، وابتدي الف على حسب ما انا عايزه. تمام، مبقاش شد الخيط قوي معايا بالشكل ده كده. تمام، وابتدي اقص الشراشيب بتاعتي. طبعا انا بوري حضراتكم عرض توضيحي، لو انت هتعملي شراشيب اكتر يعني دي حاجه ترجع لك. فهبتدي اقص الخيط معايا كده، بضمن ان هو كله نفس الطول بنفس المقاس بتاعي. تمام، فانا عملت مجموعه دي من الشراشيب معايا بالشكل ده كده. تمام، معلش فيه اجزاء منها ما اتقصتش كويس بالشكل ده. يا اما انا ابتدي اعمل معايا الشراشيب باني اعملها واحده واحده، يعني امسك واحده واحده وابتدي اعملها مع بعضها بالشكل ده، باني اجيب الابره معايا هنا وابتدي ادخلها كده، وفي كل غرزه اعمل واحده او اتنين على حسب انا عايزه كثافتها قد ايه بالشكل ده كده. وابتدي اسحب الخيط معايا وابتدي امسكها بالشكل ده، فتبقى معايا واحدة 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 كده. ادخلها كده مع بعض ورا بعض ورا بعض على طول، وتبقى فتلة واحدة معايا بالشكل ده. اسحبها كمان مرة. الخيط معايا بدخله في كل غرزة بالشكل ده كده واسحبها. وتبقى معايا بالشكل ده كده، او
او اني اعملهم مجموعة مع بعض، يعني ثلاث خيوط 4 خيوط، على حسب ما انا عايزة سمك الشراشيب بتاعتي. ابتدي امسكها بالشكل ده كده، وامسكها بالنص بالشكل ده كده، وابتدي ادخل الابرة واعملها بالشكل ده، واسحب الخيط معايا كده. تمام. بتبقى طبعا مش سهلة قوي زي التانية، بس بتبقى لذيذة برضو بنفس النتيجة. وبعملها على مسافة، يعني مش بعملها على كل غرزة، او على حسب يعني اللي يريحك. فبالشكل ده كده بتبقى بالشكل ده، وابتدي اعملها معايا بالشكل كده، اني اجيب الخيط وابتدي امسكه من النص معايا بالشكل ده كده، وابتدي على مسافات اني ادخل غرزة بعد غرزة او غرزة بعد غرزتين على حسب، وتبتدي تسحبي معاكي الخيط وتسحبي معاكي الخيط بالشكل ده كده، فبتطلع معايا تمسك معايا وما تفكش ابدا. فهو ده شكل وده شكل طبعا اللي يريحك في انك تعملي الشراشيب بيه. طبعا دي حاجة ترجع لك، وحاجة تبع تفضيلاتك الشخصية. طبعا احنا كده الحمد لله وصلنا لاخر الشرح بتاعنا. اتمنى طبعا ان الفيديو يكون النهارده عجبكم. اتمنى ان شاء الله وباذن الله تجربوه وتقولوا لي رايكم فيه. اتمنى ان شاء الله اشوف كومنتاتكم وتعليقكم على الشغل. شرفوني بانكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. ميرسي ليكم، ميرسي لوجودكم معايا. اتمنى ان انا اكون ضيفه خفيفه عليكم، ما اكونش ضيفه تقيله. اشوفكم على خير ان شاء الله وباذن الله في فيديو جديد. ميرسي ليكم والسلام عليكم.